السلام عليكم الحباب، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا لاباس. اليوم نشارك معكم هذا الفيديو. هذا واحد المحل عنده هذا الشيء قديم، يعني كما نقولوا سيارات قدام، داك الموديل القديم بزاف. وطلبنا منه، قلنا له واش ندخلوا نشوفوا. مع كانوا واحد الناس جايين هنا يكريو واحد اللوطو، يعني واحد السيارة للعرس. ودخلنا وقلنا له واش نسجلوا، قالنا ماشي مشكل تدخلوا وتصوروا. ودخلنا وبقينا نصوروا، وهذا الشيء عنده رائع. كاين الحوايج اللي مازال باقيين جداد، كاين الحوايج اللي يعني مستعملين. وبغيت نشارك معكم هذا الفيديو وتشوفوا. هذه نتاع la glace، كانوا بكري كيفوتوا فيها ويبيعوا la glace بديك الزماره. كاين هنا شي سيارات قدام كما راكم تشوفوا. وهنا غادي نوريكم واحد هذه اللوطو اللي راهم السيارة اللي كارينها للعرس، l'auto voiture، المهم كارينها للعرس. هنا كانوا شي ناس باغين يجيو وكانوا باغيين يكريو، وهذه يعني بالمناسبة دخلنا وبقينا نشوفوا داك الشيء زعما رائع. وهاد الجهة كاينه في كما قلت لكم الجهة ديال فرنسا، في ال frontière ديال la Suisse، يعني قريبه على la Suisse. وفيها هاد الاثارات قدام، فيها بزاف ديال الحوايج، هاد الشيء قديم بزاف وداك الشيء رائع. زعما الناس مازال محتفظة بزاف ديال الحوايج. كاين كما راكم تشوفوا هذوك العجلات النارية، كاين لي دراجات، كاين بزاف بزاف محتفظين بهم. والناس كتجي، كاين اللي كيكري، كاين اللي كيصور، كاين اللي كيعجبه كيدخل يشوف. وحتى حنا من دوك المعجبين دخلنا وعجبنا المحل وشفنا هاد الشيء رائع، وعندهم داك الشيء محتفظين بزاف بهاد المسائل هكا. ايوا هنا دخلنا كما راكم تشوفوا، شفنا هاد الشيء عندهم. وهنا غادي نخليكم مع الموسيقى شوية باش تشوفوا الباقي ان شاء الله. وشكرا لفيديو قادم، وما تنسوناش بالدعم والمشاركة ديالكم، وشكرا بزاف.